القمر يبتعد عن الأرض بمعدل 3.8 سنتيمتر سنوياً. في المستقبل، ستكون الأيام أطول بسبب ابتعاد القمر. غابة الظلال في فنلندا لا يصل إليها ضوء الشمس. تعتبر غابة الظلال واحدة من أكثر الأماكن ظلاماً في العالم. مدينة ديرينكويود في تركيا تحت الأرض 29 شخص. مدينة ديرينكويو تحتوي على منازل، مدارس، وأماكن للعبادة. النحل يرى الأشعة فوق البنفسجية التي لا يراها البشر. جزيرة أوتودا في اليابان تظهر وتختفي في فترات السنة. جزيرة أوتو تعد من أكثر الأماكن غموضاً في العالم. الإنترنت أرشيف هي أكبر مكتبة رقمية بمليارات الصفحات. يمكنك في أرشيف الوصول إلى محتوى محذوف أو ممحو. الأسترونيوم أثقل عنصر طبيعي بوزن ذري 294. في سويسرا، ممنوع امتلاك هامستر واحد لأنه يحتاج لرفيق. شجرة فهيبروند في كاليفورنيا أعلى شجرة بارتفاع 115.7 متر. العسل لا يفسد أبداً وعثر عليه في قبور مصرية قديمة.